سمعتم يوما عن مدينة أو منطقة مخفية، أي إنها موجودة ولكنكم لا تستطيعون رؤيتها. قصتنا اليوم فيها كنوز سحر وجن، وبتدور في مدينة مات عند أسوارها الكتير، وفي داخلها أسرار لم يكتشفها أحد، وعند أطرافها جن موجود يتعلق بنبي الله سليمان. أسطورة هذه المدينة غريبة وأشبه بالخيال، ولكن الأغرب إنها اتذكرت في كتب موثقة من الخلافة الأموية إنها مدينة النحاس الأسطورية. طبعا سمعنا عن أتلانتس، أسجارد، فالهالا، يوتنهايم، مدن أنا على ثقة إنكم سمعتم بأغلبيتها إن لم يكن بجميعها، وانقسم العالم بين مؤمن بوجودها ومؤمن بإنها ضرب من الخيال. لغز وجود هذه المدن من عدمه وهو السر الكامن وراء شهرتها، وبالطبع تهافت الجميع على اكتشاف حقيقتها والأهم كنوزها وثرواتها. فمعظم هذه المدن تخفي ثروات طائلة، أو كما يقال على مد العين والنظر. نحن نعرف بعض التفاصيل اللي بتتعلق بهذه المدن التي ذكرناها، ولكن مفاجأة اليوم سنتحدث عن مدينة شهيرة ولكن تفاصيلها غامضة بمعنى الكلمة. مدينة أسطورية شغلت العالم ودارت حولها العديد من الروايات. إنها مدينة النحاس اللي اتوصفت بالخيالية. وقبل أن نبدأ ما سأذكره في هذه الحلقة يعود لروايات وكتب من العصر الأموي، وبالطبع أحدثت جدلا كبيرا، لذلك نحن ننقل ما كتب التاريخ فقط، ولكم كامل الحرية في التعمق والبحث. لماذا سنتحدث عن مدينة النحاس بالذات؟ لأنها مدينة مسحورة ومليئة بالثروات النفيسة، ولكن لم تتمكن عين بشرية من رؤيتها قط. نعم صدق. فبحسب الأسطورة كان مصير كل من حاول الاختلاس النظر لما يوجد وراء أسوارها هو الاختفاء من دون أي تفاصيل أخرى، ولكنني سأخبركم في سياق الحلقة لماذا هي مسحورة. السؤال الأبرز: أين تقع مدينة النحاس؟ ولكن على غير العادة لم أذكر الموقع الآن، انتظروا ستحصلون على إجابة في سياق الحلقة. خلينا نبدأ مع الرواية الأقدم المعروفة عن مدينة النحاس، وهي التي ذكرها ابن الفقيه الهمداني في كتابه البلدان، حيث سلط الضوء على هذه المدينة واللي اعتبرها من عجائب الأندلس، ووصفها بأنها من المدن التي لم يرى الرؤون مثلها ولم يسمع السامعون بمثلها، مع العلم ان ابن الفقيه اعتمد تسمية اخرى لمدينة النحاس وهي البهت. وان بحثنا عن معنى كلمة بهت في مجمع المعاني نجد انها تعني الكذب، وكأنها خيالية لا وجود لها. لمدينة النحاس تسمية اخرى وهي مدينة الصفر، والصفر في معجم المعاني يعني النحاس الأصفر. بحسب الرواية بلغ عبد الملك بن مروان وهو خامس الخلفاء الأمويين خبر مدينة النحاس في أحد الأيام، وإن فيها كنوز لم يشهدها بشر، فكتب إلى موسى بن نصير وهو قائد عسكري عربي في عصر الدولة الأموية يأمره بالمسير إليها واكتشاف مدى صحة ما قيل عنها. فقام ابن نصير بتجهيز جيش على 1000 فارس على وجه السرعة، وأوصى بأخذ مؤن وماء يكفيان ل4 أشهر، وانطلق لمعرفة حقيقة هذه المدينة. فصار بحسب الرواية 43 يوما، والأغرب تقول الروايات الأخرى إنه صار مدة عامين، حتى استدل ابن نصير إلى مدينة النحاس المسحورة. نعم وصل إليها، ولكن للأسف فشل في دخولها رغم محاولاته الحثيثة. فما الذي حصل برأيكم؟ بحسب الكتاب الذي بعثه ابن نصير إلى أمير المؤمنين لقد تمكنوا من رؤية بريق المدينة قبل وصولهم إلى أسوارها بأيام عديدة، فأرعبهم منظرها وضخامتها ومساحتها الشاسعة، وكأن
إلا إنها لم تبنى بأياد بشرية بل مخلوقات أخرى. وبعد وصولهم إلى المدينة صلوا العشاء وباتوا ليلة التي وصفها بالأكثر رعبا من دون ذكر أي تفاصيل أخرى. ولما أصبحوا كبروا استئناسا بالصبح. بعد ذلك أرسل ابن نصير فارسا ليدور حول سور المدينة لعله يجد باب يدخلوا منها، فغاب يومين بالتمام والكمال. وهناك روايات تقول انه غاب 6 ايام وعاد في اليوم السابع، فكانت النتيجة صادمة. هذه المدينة المسحورة لا باب لها. لم ننتهي من القصة هنا. طلب ابن نصير بجمع أمتعة جميع الفرسان ورصها بعضها فوق بعض ليصعد أحدهم عليها ويرى ماذا يوجد خلف السور، ولكن أمتعتهم لم تكن كافية، فقرر صنع عدة سلاسل ووصلها بالحبال للصعود عليها. هنا بدأت المفاجأة أو المفاجآت. نادى ابن نصير في عساكره قائلا: من يعرف لي خبر هذه المدينة ويصعد هذه السلالم فله 10,000 قطعة نقدية. فتقدم فارس وصعد السلم، ولما صار عند حافة السور لم تصدقوا ماذا حصل. قهقه الرجل او ضحك ضحكة شديدة ثم هبط الى المدينة. وعندما ناداه ابن نصير ليخبره ماذا رأى ولماذا يضحك لم يجبه على الاطلاق. لم يستسلم ابن نصير ليعاود القارة ويقول لرجاله ان من يصعد هذا السلم سيحصل ايضا على جائزة نقدية. فتقدم رجل من العسكر من جديد وصعد السلم، فكان مصيره مصير سابق، القهقه والنزول الى المدينة دون ان ينطق بكلمة عما يرى. وبحسب الروايات حاول ابن نصير مرة ثالثة، الا ان النتيجة كانت نفس هي النتيجة من سبقه، فعاد ابن نصير وفرسانه ادرجهم خال الوفاة. هذه هي الرواية الاقدم اللي تناولتها مدينة النحاس، ولكن هناك روايات اخرى تناولت الاسطورة المريبة وتفاصيل اكتر حول رحلة ابن نصير. استمعوا جيدا الى ما جاء على لسان ابو حامد الاندلسي الغرناطي في كتابه تحفة الالباب. يقول الغرناطي انه بعد محاولات ابن نصير الفاشلة لاقتحام مدينة النحاس حاول الحفر تحت السور، فظل يحفر حتى ارتبط بالاساس النحاسي حتى بلغ المياه الجوفية. ما افشل محاولاته بانشاء خندق اسفل المدينة، فقرر فيما بعد ما ذكرناه سابقا وهو الصعود على السور. هذا ليس كل شيء. يضيف الغرناطي بعدا جديدا مفزعا للحكاية، فيقول بعدما قفز اول فارس الى قلب المدينة تصاعد منها ضجة هائلة وصراخ مرعب يدوم ل3 ايام بلياليها. وبحسب هذه الرواية لم يصعد على سور المدينة الا 3 رجال وحسب، بل كان هناك رجل رابع، ولكن هذه المرة تم ربط خصره بحبل لكي لا يهبط الى المدينة كمن سبقه. فهل نجح بابلاغ ابن نصير بما رآه؟ طبعا لا، فقد كان مصيره مأساويا للغاية. فبعد وصوله الى حافة السور بدأ بالتصفيق والقفز الى جهة الاخرى للمدينة، وعند محاولة اصحابه انه يشدوه ويسحبوه انقسم جسده الى قسمين. النصف السفلي سحبوه رفاقه، اما جذعه ورأسه فهبط وراء السور، وهذا ادى الى تعالي الاصوات من جديد. بحسب الروايات الاخرى لم يعد ابن نصير الى مدينة القيروان بعد فشله في دخول مدينة النحاس، وانما توجه الى بحيرة مجاورة سمعوا انها فيها كنوز هائلة. وعند البحيرة بدأت مغامرة جديدة، ده لانه وجدوا رجل نائما فوق الماء، وعند سؤاله عن هويته قالوا انه رجل من الجن.
حبسه سليمان بن داود في هذه البحيرة، وسرعان ما اختفى. ماذا وجدوا في البحيرة يا ترى؟ غاص رجال ابن نصير في الماء ليجدوا كمية هائلة من النحاس، لكن الجن ردت عليهم 3 مرات: يا نبي الله لا أعود، وكررها 3 مرات. بعد ذلك قرر ابن نصير رمي قطع النحاس اللي خدوها من البحيرة، لأنه لا يريد إطلاق سراح قوم من الجن كان سيدنا سليمان قد حبسهم في البحيرة، ولو أخرجوا النحاس من البحيرة فالقبيلة كاملة سوف تتحرر. لكن هذا ليس كل شيء، فهناك رواية أخرى تقول إن ابن النصير قبل وصوله إلى البحيرة توقف عند لوحة لرجل في يده لوح من النحاس يقول: ليس ورائي مذهب، فارجعوا ولا تدخلوا هذه الارض فتهلكوا. وهنا الغرابة في القصة، في الارض اللي كانت فائقة الجمال وكثيرة الاشجار وغزيرة المياه، فكيف يعقل ان يهلك من يدوسها؟ ولكن كما يقال: ليس كل ما يلمع ذهبا. دخلت مجموعة من جند ابن نصير الى الارض ولم تتوقع ما الذي هاجمهم. تقول الرواية: وثب عليهم ما بين الاشجار نمل ضخم كالسباع الضارية، فقطعوا اولئك الرجال وخيولهم اربا اربا، وتوجهوا نحو باقي العساكر الذين لم يدوسوا هذه الارض، ولكنهم توقفوا عند حدودها، وتحديدا عند صورة الرجل الذي يحمل لوحا من النحاس، ولم يتعدوها على الاطلاق. قصة مدينة النحاس بتطرح عدة اسئلة، والسؤال الابرز: ان ذكرت مدينة النحاس في الكتب، اذا لابد ان احد قد رآها، اليس كذلك؟ اذا اين اختفت؟ الجواب الصادم بعض الشيء. فبحسب الباحث والكاتب أسامة حامد مرعي ان مدينة النحاس لم تختفي ولا تزال موجودة على سطح الارض، ولكنها مخفية بواسطة تقنية علمية متقدمة أطلقوا عليها اسم تقنية عباءة الإخفاء. أتتساءلون من أخفاها؟ على حد تعبير مرعي إن المسيح الدجال هو من قام بإخفائها، كما فعل بالعديد من المدن الأسطورية مثل مدينة أتلانتس. ويقول ان هذه التقنية العلمية المتقدمة لها القدرة على اخفاء المدن باسرها او جزء منها عن العيون البشرية، وهي تعمل بطريقتين: الاولى ايهام الفرد بانه لا يرى اي شيء من خلال ارسال الموجات الدماغية المنخفضة التردد الى عقولهم، اما الطريقة الثانية فهي عبارة عن منع عاكس الضوء على الجسم المادي. فهل هذا صحيح؟ لا احد يعلم. السؤال الثاني: اين تقع مدينة النحاس المسحورة؟ في الواقع لا نعرف موقعا محددا لمدينة النحاس، يقال قد تكون في المغرب او في مكان ما في افريقيا او حتى تكون في اوروبا، ما يجعل التأكد من صحة هذه الافتراضات ضربا من المستحيل، وانه لم يتم العثور حتى يومنا هذا على اثر من اثرها قد يدلنا على مكانها، فكل ما نعرفه عنها هو ما كتب في كتب التاريخ، مع العلم انه قليل جدا، حيث قيل انها شيدت بالقرب من المحيط الاطلنطي. وهذا يأخذنا الى سؤال ثالث: من شيد مدينة النحاس؟ حسن، هناك روايتين تتعلقان بهذه النقطة. الرواية الأولى: شيد الملك ذو القرنين مدينة النحاس في الأندلس بالقرب من المحيط الأطلنطي، وأوضع فيها كنوزه وتلصمها أي سحرها لكي لا يتمكن أحد من دخولها أو الدخول لها والحصول على كنوزها، بحيث أنها تجذب المدينة كل من يقف أمامها، وبعد تلصمتها لا يفلت من الموت. أما الرواية الثانية فبتقول ان الجن هم من قاموا بتشييد المدينة، وذلك نزولا عند رغبة الملك سليمان عليه السلام، والله وحده يعلم. بغض النظر اين تقع هذه المدينة ومن بناها، لدي الان تفاصيل ستصدمكم. اغلب الروايات المتداولة حول مدينة النحاس بتقول ان ابن نصير لم يدخل المدينة،
مع اختلاف بسيط في التفاصيل بين الرواية والأخرى، ولكن ما سأخبركم به الآن يختلف تماما. هذه الرواية تقول ان ابن النصير نجح حقا في دخول المدينة، فكان الذهول تام والموت. بعد وصول ابن النصير وجيشه الى اسوار المدينة وجدوا 25 بابا، الا انهم لم يتمكنوا من فتح اي باب منهم. حاول عدة رجال تسلق السور، الا ان مصيرهم كان السقوط بسبب غريب، فمنهم من كان يضحك كما سبق وذكرنا، ومنهم من كان يصفق وكأنهم يرون شيئا من خارج هذا العالم. بعد عدة محاولات نجح رجل واحد في مقاومة ما رآه خلف الأسوار، وجلس على السور ساكنا لا ينطق بكلمة لحوالي ساعة، وبعد ان استعاد وعيه تحدث مع ابن النصير من اعلى مبشرا اياه بانه سيفتح احد هذه الابواب. وبالتأكيد تتساءلون ما الذي رآه هذا الرجل. حسنا، بحسب هذه الرواية رأى 10 نساء فاتنات، وكانت كل واحدة منهم تغويه لكي ينزل اليها، الا انه على الرغم من شعوره بانه مسلوب الارادة فقاوم النساء، فصاح وتلا اسماء الله الحسنى، ما ادى الى اختفاء النساء تماما. صار الرجل على حافة السور لحد ما وصل الى احد الابراج، وجد داخل البرج تمثال من النحاس لفارس على جواده مكتوب عليه: ان اردت ان تفتح احد ابواب مدينة النحاس افرك يدي. ففرك يديه وفتح احد الابواب، فدخل موسى بن نصير المدينة وانقسم جيشه الى قسمين، قسم بقى خارج المدينة والقسم الثاني دخل معه. وكانت المفاجأة الاولى وجدوا في شوارع المدينة العديد من الجثث، الا ان اصحابها كانوا وكأنهم نيام لا موتى. فصار ابن النصير في ارجاء المدينة الى ان وجد قصرا ضخما لا مثيل له بالبنيان في الضخامة والفخامة، فدخلوا القصر ولم يصدقوا ما وقع نظرهم عليه. كان القصر مليئا بالمجوهرات والكنوز. اخذ موسى بن نصير يتجول في ارجائه، والجنود ياخذون ما تشتهيه انفسهم من الكنوز، الى ان وصلوا الى غرفة كبيرة ووجدوا فيها المفاجأة الثانية: سيدة ترتدي ملابس من الحرير فائقة الجمال مستلقية على سرير داخل الغرفة، وبجانبها تمثالين يحملان سيفان من النحاس. للوهلة الأولى اعتقد الجميع ان السيدة على قيد الحياة، الا ان عيونها كانت مفتوحة، ولكن المفاجأة هي انها تم اقتطاع عينيها وهي على قيد الحياة، وتم لصقها في وجهها من جديد بعد موتها. فوق سرير هذه السيدة كانت لوحة مكتوب عليها: خذ ما شئت من المجوهرات ولكن لا تأخذ المجوهرات التي ارتديها. كما كشفت اللوحة عن هوية هذه السيدة وما الذي حل بمملكتها، فهي ملكة هذه المدينة، وقد ورثت الملك بعد وفاة والدها اللي اتجبر في الارض وقضى سنوات القحط على هذه المملكة واهلها. كان على رأس السيدة تاج من اروع التيجان، فحاول رجل من داخل الغرفة مع موسى بن نصير ان يأخذ هذه المجوهرات والتاج التي ترتديها السيدة، غير آبه بالتنبيه المذكور على اللوحة والتحذير. لكنه اول ما حط ايده على التاج تحرك التمثالين اللي نايمين جنب السيدة وارتدوه قتيلا. لم تنتهي القصة هنا، لكن سنوصل لنهاية هذا الجزء. فما رأيكم؟ هل دخل ابن نصير الى المدينة حقا، او بالاحرى هل هذه الروايات على اي اساس من الصحة؟ هل هذه المدينة موجودة بالفعل على هذه الارض ولكننا لا نراها؟ الله وحده يعلم. الا ان الاكيد ان قصتها ستظل متداولة لاجيال واجيال الى ان يتبين من يكذبها بالكامل او يؤكدها. هذه قصة مدينة النحاس التي على الرغم من انها مذكورة في كتب من الحقب الاموية هي اقرب الى الخيال. انتظر رأيكم في التعليقات، ولا تنسوا ان تشاركوا الفيديو